السلام عليكم. اذا ندوزو لي زيكزارسيس في الدرس الالكتريسيتي لو ديبول ار ال ونبداو بدي زيكزارسيس اللي هما بساط. يعني pour l'exercice 1 on réalise un circuit RL. مناش كتكون هاد السيركوي من une bobine d'inductance L et de résistance R, d'un conducteur ohmique de résistance R, d'un générateur idéal de tension يعني de force électromotrice 6 volts. On règle la valeur de la résistance, يعني عندي هنايا واحد résistance réglable كناخدو R est égal 50 ohms et on ferme le circuit. Alors on mesure pour différentes dates l'intensité du courant dans le circuit, on groupe les résultats et on trace à l'aide d'un ordinateur l'évolution du courant I en fonction du temps. عطاونا la courbe اللي كيمثلنا هاد l'évolution. Alors à établir l'équation différentielle vérifiée par l'intensité I de T. بالنسبه لهاد l'équation هادي هي اللي شفناها في الدرس. اذا قلنا دائما كنبداو بلا لوا d'additivité des tensions يعني à T est égal 0 on ferme l'interrupteur. غادي دوز واحد لانتونسيتي غيدوز واحد لو كورون في هاد السيركوي هادي. alors لو كورون لو سونس ديالو هو هذا. اذا كنمثلو لي طونسيون ديال لي ريسبتور اي لو جينيراتور. او بالنسبه لو جينيراتور هاد لا طونسيون او راه هي او. بالنسبه لي ريسبتور الوغ عندنا اي في هاد لو سونس. اذا بالنسبه لو ريسبتور يعني لا بوبين او ال يعني في هاد لو سونس يعني في لو سونس كونترير مع اي كونفونسيون ريسبتور. بالنسبه لليو ار يعني هاد لا طونسيون غيكون في هاد لو سونس كونترير حتى هو ديال اي. اذا كنطبقوا لا لوا داديسيفيتي دو طونسيون يعني لا طونسيون اونتر لي بورن دو جينيراتور اللي هو او لان عندي واحد لو جينيراتور ايديال يعني لا ريزيستانس ديالو ايغال 0 وبالتالي لا طونسيون اونتر سي بورن راه هو او. بالنسبه لي ريسبتور عندي لا بوبين و لو كوندكتور اوميك يعني او ايغال او ال plus UR. UL هي la tension entre les bornes ديال la bobine, UR la tension entre les bornes ديال le conducteur ohmique. إذا هنا بغينا نلقاو واحد l'équation différentielle en fonction ديال les I ديال l'intensité de courant. alors خاصنا نلقاو UR و UL en fonction de I. alors كنعرفو d'après la loi d'Ohm بأن UR est égal R fois I. لقينا في الدرس بأن UL est égal L يعني la tension entre les bornes ديال la bobine هي l'inductance ديال la bobine fois la dérivée de I par rapport au temps plus la résistance ديال la bobine fois I. إذا كنعوضو UR و UL في هاد l'équation كنلقاو بأن I كاينة هنا وهنا on factorise par I. إذا كنلقاو هاد l'équation اللي كتجمع ما بين هاد لو فاريابل I و la dérivée ديالو. إذا نقدرو نقسمو على R plus grand R يعني باش نلقاو هنايا نخليو هاد لو فاريابل بوحدو وهذه هي l'équation différentielle vérifiée par I de T. alors هنا نقدروا نحطوا طو est égal L divisé par R plus grand R. نحطوا مثلا R total est égal petit r plus grand R يعني باش نبسطوا الكتابه ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. كيما نقدروا نحبسوا غير في هاد ليطاب هادي. هنا راه لقينا دابا ليكواسيون ديفيرونسيال اللي طلبوا منا. question 2 déterminer graphiquement la valeur numérique IP du courant dans le régime permanent. يعني IP هاد P يعني permanent. alors في le régime permanent l'intensité de courant ما كتبقاش تبدل لا فالور ديالها en fonction du temps. لا رجعنا لا كورب كنشوفوا بان I يعني في هاد الانترفال هذا اي ما كتبقاش تبدل لا فالور ديالها يعني كتاخذ واحد لا فالور كونستانت اللي هي 100 ملي امبير. alors IP est égal 100 ملي امبير. alors 3 relever graphiquement la valeur de la constante caractéristique du circuit يعني la constante du temps يعني temps. alors هنا عطاونا لا طونجونت لا كورب à T est égal 0. غادي نشوفوا هاد البوين اللي كيتقاطع فيها هاد لا طونجونت مع هاد لا سامبتوت يعني IP. اذا هاد البوين هادي لابسيس ديالها راه هو طو. الوغ طو اي ايغال 1 ملي سكوند في هاد الحاله. كيما نقدروا نحسبوا طو بطريقه اخرى يعني كون ما عطاوناش هاد لا طونجونت غادي نمشيو نقلبوا على البوين لي لوردوني ديالها هو 0.63 فوا 100 اللي هي 63. غادي نقلبوا هنايا 63 غادي نشوفوا لابسيس ديال هاد البوين راه هو طو. بما ان هنا عطاونا هاد لا طونجونت راه كنستعملوا لا طونجونت. question 4 réécrire l'équation différentielle de la question 1 dans le cas du régime permanent. alors قلنا في le régime permanent l'intensité de courant كتاخذ واحد لا فالور اللي هي constante يعني لا ديريفي ديال I est égal 0 لانها constante. وبالتالي الا رجعنا l'équation différentielle هاد l'équation 1 الا عوضنا dI par dt يعني هاد la dérivée بزيرو شنو غادي يبقى لنا بان I est égal E divisé par petit r plus grand R. question 5 on déduire la valeur de la résistance interne de la bobine يعني petit r ainsi que la valeur d'inductance L. alors منين غادي نجبدو هاد petit r
هاد لا غولاسيون اللي لقينا بأن I يعني l'intensité de courant le régime permanent اللي هي IP est égal E divisé par petit r plus grand R. عندنا la valeur ديال IP ديال هاد l'intensité de courant le régime permanent اللي هي 100 ملي عندنا la valeur ديال هاد la force électromotrice ديال R la résistance. إذا نقدو نجبدو petit r أو petit r غادي نلقاوها هي E divisé par IP moins R. غادي نعوضو بلي فالور. بالنسبه ل سي 6 فولت بالنسبه ل IP سي 100 ملي امبير غادي نحولوها لامبير نضربوها في 10 على بويسونس موان 3 موان R اللي هي 50 اوم. الوغ غادي نلقاو بان لا ريزيستانس ديال لا بوبين سي 10 اوم. بقى لنا دابا نحددو لاندكتونس ديال لا بوبين. الوغ منين غادي نجبدو هاد لاندكتونس غادي نستعملو هنايا هاد طو. اذا كنعرفو بان طو راه هو L ديفيزي بار بسيت ر بلس غران ر. طو لقينا لا فالور ديالها. اذا نقدو نحددو شحال هي L. اذا من هنا غادي نجبدو L est égal طو فوا R بلس بتيت ر. الوغ كنعوضو بلي فالور. بالنسبه لطو راه هي 1 ملي سكوند اللي هي 1 فوا 10 على بويسونس موان 3 سكوند. بالنسبه لا ريزيستانس ديال لو كوندكتور اوميك سي 50 اوم. لا ريزيستانس ديال لا بوبين هي اللي لقينا. اذا غادي نعوضو غادي نلقاو L est égal 50 فوا 10 على بويسونس موان 3 ولا كنكتبو 50 ملي اونري. En deuxième l'exercice 2, on réalise le montage schématisé sur la figure 1. بحال هاد le montage هذا عطاونا مناش كيتكون. En question 1, déterminer l'équation différentielle vérifiée par l'intensité I de T. يعني نفس هاد السؤال الاول هنا. يعني تقريبا في هاد لي زيكزارسيس ديال لو ديبول RL اول سؤال راه كيكون هو اننا نحددو هاد l'équation différentielle. En question 2, déduire l'expression ديال la dérivée de I par rapport au temps en fonction de I. يعني من هاد l'équation différentielle اللي لقينا غادي نحاولوا نلقاو هاد لا ديريفي هادي اون فونكسيون دو اي. يعني اي غادي نردوها لهاد الجهه. يعني هنايا غادي تكون الموا. غادي نحاولوا نخليو هنايا غير ديد اي ديفيزي بار دي تي. يعني هاد ال ديفيزي بار ار بلس غران ار غادي نردوها لهاد الجهه. اذا غادي نضربوا هادشي كامل اللي هنا غادي نضربوه في ار بلس غران ار ديفيزي بار ال. اذا هنايا غادي نختزلو. اذا هاد او ديفيزي بار غران ار بلس بتيت ار غادي نضربوها في R بلس غران R ديفيزي بار L. غادي نختزلو بهادي. اذا شنو غادي يبقى لنا بان ديد I ديفيزي بار دي تي est égal E ديفيزي بار L موان بتيت R بلس غران R ديفيزي بار L عاد فوا I. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال هاد لا ديريفي اون فونكسيون دو I. لان هادشي كامل اللي هنا سو سون دي كونستانت. يعني لو فاريابل اللي عندي هنا راه هو I. En question 3, montrer que I de T اللي هي E divisé par R plus petit r facteur de 1 moins l'exponentielle ديال moins R plus petit r divisé par L fois T est une solution de l'équation différentielle précédente. يعني الا بغينا نعرفوا واش هاد I de T اللي عطاونا ليكسبرسيون ديالها واش سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي ديجا لقيناها خاص يحقق لي هاد ليكواسيون. يعني الا عوضنا هاد اي بهاد ليكسبرسيون هنا وحسبنا لا ديريفي وعوضناه هنا راه خاصني نلقى هي او ديفيزي بار غران ار بلس بتيت ار. اذا اول حاجه شنو غادي نديرو غادي نحسبوا بعدا لا ديريفي ديال اي. اذا قبل ما نحسبوا لا ديريفي نحاولوا نكتبوا اي. يعني هنايا نشرو هاد لو تيرم هذا باش يعطيني يعني واحد الكتابه اللي سهله اننا نعرفوا لا ديريفي ديالها. اذا هنايا هاد لا كونستانت هادي لا ديريفي ديالها ايغال 0 غادي تبقى لي هي موان. يعني واحد لا كونستانت هنا فوا ليكسبونونسيال. يعني غادي نطبقوا هاد الخاصيه باش نحسبوا لا ديريفي. اذا غادي نشوفوا هنايا هاد لا كونستانت اللي مضروبه في تي غادي نهبطوها لهنا. يعني غادي تولي لي هي موان او. يعني كنخليو هاد لا كونستانت هادي اللي هي موان او ديفيزي بار ار بلس بتيت ار غادي نضربوها في موان R plus petit r divisé par L عاد فوا ليكسبونونسيال. او هنا كنلاحظوا بان عندي هنايا R plus petit r وهنا يعني كنختزلوا بها وغادي تبقى لنا هي E divisé par L. هاد الموا مع الموا هي البلس يعني غتبقى لنا هي E divisé par L فوا ليكسبونونسيال. غادي نعوضوا دابا هاد I de T ولا ديريفي ديالها في ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني هنايا اذا فاش غادي نعوضوا غادي نختزلوا وغادي نلاحظوا بان هاد او ديفيزي بار بتيت ار بلس غران ار فوا ليكسبونونسيال عندي هنا وهنا غادي نختزلوا بها. شحال غادي تبقى لي هي او
divisé par grand R plus petit r. يعني راه كتحقق هاد l'équation différentielle وبالتالي راه solution ديال هاد l'équation. Question 4, la courbe de la figure 2 représente la variation de la dérivée du i par rapport au temps en fonction du i. Alors, déterminer graphiquement l'expression ديال هاد la dérivée en fonction du i. إذا شنو كنلاحظوا بأن هاد la variation c'est une droite يعني ما كدوش من l'origine, c'est une fonction affine اللي نكتبوا l'équation ديالها يعني نكتبوها على هاد الشكل did i divisé par dt. إذا هاد did i divisé par dt est égal à fois i plus b. Avec a هو le coefficient directeur و b كنحددوه من هنا يعني هو l'ordonnée à l'origine. دابا خاصنا نحددو a و b. أو بالنسبة ل a قلنا هو le coefficient directeur. alors غادي نختارو 2 points يعني a هو دلتا did i divisé par dt على دلتا i يعني غادي نختارو 2 points. باغ اكزومبل انا اختاريت هاد لي 2 points هادو يعني هاد البوان هادي لي لوردوني ديالها هو 12 و لابسيس سي 0 وهاد البوان لي لوردوني سي 0 و لابسيس سي 6. او ما نساوش هنايا نضربو في 10 لا بيسونس موان 2 لان هنايا 10 لا بيسونس موان 2 امبير. او غادي نحسبو غادي نلقاو بان ا est égal موان 200 وبالنسبه ل b قلنا هو لوردوني à l'origine اللي هو 12. اذا غادي نعوضو غادي نلقاو بان هاد ليكسبرسيون يعني did i divisé par dt est égal moins 200 fois i plus 12. alors هذا هو ليكسبرسيون اللي طلبوا منا. او de déduire la valeur de la résistance interne de la bobine ainsi que la valeur de l'inductance. اذا باش نلقاو لا ريزيستانس و l'inductance ديال لا بوبين غادي نستعملوا هاد ليكسبرسيون اللي لقينا هذا غرافيكومون وغادي نستعملوا ليكسبرسيون ديال هاد لا ديريفي اللي ديجا لقيناه في كاستيون 2 يعني انطلاقا من ليكواسيون ديفيرونسيال وغادي نقارن ما بيناتهم. اذا الا قارنا شنو غادي نستنتجوا بان هاد او ديفيزي بار ال est égal 12 وبان petit r plus grand r divisé par l est égal 200 وبالتالي نقدروا نستنتجوا من هذه شحال هي l. alors l est égal e divisé par 12. alors غادي نلقاو لا فالور ديالها وبالنسبه الى بغينا نستنتجوا petit r alors عندنا grand r plus petit r divisé par l est égal 200. alors من هنا غادي نجبدوا petit r est égal 200 fois l moins r. اذا غادي نعوضوا بلي فالور غادي نلقاو بان r يعني لا ريزيستانس ديال لا بوبين هي 10 اوم.